شوفوا هذا الموديل اليوم اللي جانا double كلوشه. عيوني اللي تلبس double كلوشه ومتعوده على هيك فصال، اردان ابو زمان. شوف الظهر مالته شلون حلو عيوني. جيب اللون الثاني. هذا الاسود ساده مالته، الاسود ساده مالته، double كلوشه، كان مقطوع وجانا قطعه كلش حلوه. جيب الثالث. هذا الموديل شوفوا لي عيوني، شوفوا لي هذا اللون، شوفوا لي عيوني هذا الموديل. هذا يصير منه هيك، شوفوا شيفون، يعني هي القطعة يصير فيها شيفون هيك وبيها حزام من هنا تنشد. double كلوشه، اردان ابو زمان. اللي يشوف المقطع الفيديو وما مشترك بقناتي على اليوتيوب، خل سوي لنا اشتراك وسوي لنا متابعه. العنوان: حله، شارع ابو القاسم، مجمع الاميرات، محل اسمه سناريا. انا اشوفكم الاسود ساده مالته هذا عيوني. اللي يشوف المقطع الفيديو مو بس تشوفه، سوي لنا like. شنو يعني like؟ متابعه. شنو قيمة ال like؟ بس تشوفين المقطع الفيديو وتطلعين، اسوي like. الله وياك يا ابوي. شوفوا العيون هذا خبل. الأسود عاش سادة. ايدك. ها. كلش حلو هذا. اي لا، حلوات الاسود ساده مالته. هاك الالوان وهذا الاسود ساده. سووا لنا like عيوني، متابعه، اشتراك. تلبس خدمة توصيل موجودة لكل محافظات العراق. العنوان: حله، شارع ابو القاسم، مجمع الاميرات، محل اسمه سناريا. الاسعار راسلونا واتساب، راسلونا خاص ونرد عليكم الاسعار عيوني.